السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم في قناة سكوير براكتس. النهاردة هنبدأ مع بعض كورس البوتستراب 4. ايه هو البوتستراب؟ هو عبارة عن فرونت اند فريم ورك CSS. تمام، هو عبارة عن فريم ورك متكامل ممكن نعمل بيه موقع يكون ريسبونسيف 100%. بيبقى ايه ميزة البوتستراب؟ بيبقى سهل الاستخدام، يعني سهل ان انت تتعلمه وان انت تستخدمه. الريسبونسيف بتاعه بيبقى يعني ريسبونسيف كويس جدا، يعني بيهندل جميع السايز بتاعه الشاشات اللي انت ممكن تتعامل معاها. براوزر كومباتيبلتي، ان هو ينفع ان هو شغال على الجوجل كروم والفايرفوكس والسفاري، يعني كل البراوزرز بتدعمه. عشان في حاجات ساعات بيبقى فيتشر بتشتغل مثلا على جوجل كروم تلاقيها مش شغالة على فايرفوكس، وهكذا يعني، او ممكن على حاجة على سفاري. اما البوتستراب هو اوريدي compatible between البراوزرز كلها. تمام، فطبعا دي ميزة مهمة جدا، ان انت مش هتشتغل على تستخدم حاجة وبعد كده اللي انت لازم تهندل كل حاجة في البراوزر التاني. تمام تمام. ايه هو بوتستراب 4؟ ايه هو بوتستراب 4 وايه اللي بيفرق بينه وبين بوتستراب 3؟ بوتستراب 4 دي فيرجن جديدة من البوتستراب. تمام، الريسبونسيف بتاعه احسن من البوتستراب 3. كان البوتستراب 3 كان بيجي على الشاشات، اللي هو دلوقتي بوتستراب 4 عاملها اكسترا سمول. كنا زمان احنا لما نيجي نعمل لازم احنا بنهندلها بالميديا كويري، امال دلوقتي في بوتستراب 4 هو مهندل الموضوع دوت، فالريسبونسيف بتاعه عالي. البوتستراب 4 مستخدم دلوقتي في الاستراكشر بتاع الفليكس بوكس. الفليكس بوكس طبعا بيساعد ان الريسبونسيف بتاعنا يبقى احسن. تمام. في البوتستراب 4 برضو مش بيستخدم الفونت ايكون. في البوتستراب 3 كان في الفونت ايكون اللي هي عامله زي حاجات تبع زي الفونت اوسم، بس هم شالوها في البوتستراب 4. ولو احنا عايزين نستخدم اي فونت ايكون ممكن نستخدم اوسم، ممكن نستخدم اي لايبراري تانية تبع الفونت. تمام تمام. طب ايه هو الريسبونسيف ديزاين؟ يعني احنا هنستخدم، يعني احنا بنقول اهم حاجه عنده ان هو بنعمل بيه ريسبونسيف ديزاين جامد جدا وسهل جدا وبيهندل جميع الشاشات اللي انت ممكن تتعامل معاها. يعني ايه responsive design؟ responsive design معناها ان انت لما تشتغل على الموقع كلابتوب هو لما تيجي تشتغل عليه في الموبايل مش هو كديزاين، بس ان انت يبقى الدنيا ما تعكش معاك. يعني مثلا دلوقتي اهو دوت كده احنا فاتحين الموقع بتاع البوتستراب على لابتوب. تمام، تيجي نعمل مينيمايز اهو، هيتعرض لي المنيو مثلا بطريقه مختلفه شويه. هو نفسه بقى بيهندل، وانا يعني اوريدي انا ستيل دلوقتي برضو انا شايفه وبقدر اتعامل مع الموقع. تمام، فده ميزه الريسبونسيف، ان هو بصوا ده هنا المنيو بصوا معموله ازاي. هنا بص انا لما هعمل مينيمايز اهي بيبقى طريقه عرض مختلفه، بس اليوزر بيقدر يتعامل معاها مع الموقع. تمام، فهو البوتستراب بيهندل الموضوع دوت. هو باي يعني اوتوماتيك كده هو بيشوف الشاشه اتغيرت ليه وبيروح عارض الريسبونسيف او بيعارض الديزاين على حسب مقاس الشاشه بتاعنا. تمام تمام. طيب هنستخدم البوتستراب ازاي؟ البوتستراب زيه زي اي حاجه خالص، هو احنا قلنا ان هو فريم ورك، فعلشان استخدم حاجه لازم استخدمها عندي في البروجكت. طيب في حاجتين، لا اما استخدمه ان انا اعمل داونلود وينزل الفايلات بتاعته عندي على الديسكتوب او عندي على اللاب واعمل له امبورت عندي في البروجكت، او ان انا استخدمه CDN اللي هو بيبقى مرفوع اوريدي على سيرفر وانا بستخدمه من السيرفر اللي هو مرفوع عليه، يعني هو مش بيبقى عندي على الجهاز. طب ميزة ده ايه وميزة ده ايه؟ ميزة ان انا استخدمه كCDN ان هو بيبقى اوريدي في مواقع كتيرة جدا مستخدمة البوتستراب، فلما اليوزر يدخل على الموقع بتاعي هو اوريدي ممكن يكون البوتستراب مكيش عنده، يعني موجودة في الكاش، فهيبقى الموقع بتاعه تحميله سريع. طب عيبه ايه بقى؟ عيبه ان هو لو حصل اي حاجة في الCDN، حصل في اي حاجة في السورس مثلا، اي حاجة وقعت اتغير مثلا في السورس كود عندهم، هو اوريدي هيأثر عندي على الموقع، يعني هيبقى فيه تأثير عندي. ميزة بقى ان انا يبقى هو نازل عندي
هيبقى ان هو انا اللي متحكمه فيه، يعني الفيرجن اللي انا منزلاها هي اوريدي كده كده مفيش اي فيها تغيير. تمام، فهبقى متاكده ان الموقع بتاعي هيبقى ستيبل ومفيش اي حاجه لو الدنيا اتغيرت او الموقع او الحاجه حصلت في الموقع اللي هم رافعين على السيرفر اللي هم رافعين عليه. تمام، تعالوا كده نشوف ممكن نعمله داونلود منين. احنا كده دخلنا على البوت ستراب، بنقول جيت بوت ستراب ونختار اللي هو فيرجن 4 عشان في كذا فيرجن. ماشي، ده الليتست خالص، وهقول له انا عايزه داونلود. فهو بيدينا كذا حاجه. تمام، فانا هقول له انا عايزه اعمل داونلود، فاحنا عايزين اللي هو المينيفاي. تمام، فهقول له داونلود، هنختار خلينا في الديسكتوب، نعمل سيف. تمام، دلوقتي هو بقى نزل لنا الفايلات بتاعتنا في البوتستراب دوت مين دوت سي اس اس، ويفضل طبعا ان احنا نستخدم اللي هي المينيفاي علشان يبقى الفونت اللي هو السايز بتاعها يبقى اقل، فهيأثر على سرعة الموقع عندنا. يعني بص، المضغوطة ب159 كيلو بايت، اللي مش مضغوطة 197.2 كيلو بايت. تمام، وهنستخدم الجافا سكريبت اللي هو البوتستراب دوت مين دوت جي اس. تمام، برضه هنستخدم المينيفاي عشان بصوا يعني اللي هو المينيفاي معمول لها 60 كيلو بايت، والبوت ستراب العاديه اللي هو الجافا سكريبت معمول ب 135 كيلو بايت، فطبعا يفرق كتير معانا في سرعه الموقع. تمام، وبنستدعيها عادي عندنا في البروجكت. طيب احنا لو عايزين نستخدمها سي دي ان اهو عندنا اهو، بنروح واخدين ده كده كوبي ونروح حاطينه عندنا في السي اس اس، ونروح واخدين الجافا سكريبت ونروح حاطينها ونستخدم البوت ستراب بتاعنا عادي. تمام، احنا المره اللي جايه هنعمل امبورت للحاجات دي كلها وهنستخدمها. تمام، بس عندنا البوت ستراب بيستخدم اتنين، لازم يشتغل على الجيكويري. تمام، وبيستخدم الحاجه اللي اسمها البوبر دوت مين دوت جي اس اس. الاتنين لايبراري دولت لازم البوت ستراب معتمد عليهم، علشان اللي هي التوجل اي حاجه معتمده على الجافا سكريبت. لو انت هتستخدم حاجه معتمده على الجافا سكريبت فلازم تروح مستخدم الاتنين لايبراري دول اللي هي الجيكويري والبوبر علشان الحاجه تتنفذ معاك. تمام، وبكده يبقى كده احنا عملنا انترو بس بسيط كده عن البوت ستراب، والمره اللي جايه ان شاء الله هنبدا ازاي نستخدم البوت ستراب. لو الفيديو عجبكم اعملوا له لايك واعملوا سبسكرايب للقناه علشان الفيديو يوصل لاكبر عدد من الناس ويستفادوا منه. ولو في اي حد عنده كومنتس ممكن يكتبها لي تحت وانا هرد عليها ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.